جيت باش نشارك معكم واحد المنتجات اللي déjà كنت خديتهم من تيمو. بالنسبة عاد وصلوني اليوم، ما عرفتش واش واصليني بجوجهم ولا واصليني غير يعني غير كيفاش نقول غير colis وحده ولا واصليني كوليات بجوج. المهم غادي نفتحهم، غادي نشاركهم معكم بجوجهم، واش واصليني بجوج ولا واصليني غير وحده. بالنسبة الاول واحد support ديال التليفون اللي غادي نبقى نصور بها فيديوهات ان شاء الله. هذه هي علاش كومونديت هاد la commande هادي كاملة هادي بالضبط. وبالنسبة كتجي على هاد الشكل هذا، كتجي في الكرتونه ديالها، déjà كتجي بان لي واكلاها في الطريق. المهم كتجي واكلاها، كتجي كاع الكرتونات ديالها واكلينها. المهم حنا غنشاركو معكم داكشي كيف ما هو، كيف ما جا كيف ما غنشاركوه معكم. اللي مزيانه راه مزيانه، واللي ما مزياناش راه ما مزياناش. OK كرتونة انا ما غنديرو بها. كيجي معاها الكتاب هذا كيشرح لك زعما داكشي اللي ما عندنا ما غنديرو به. كذلك ورقة واحدة اخرى حتى هي بحالها. وال produit لا للاسف بالنسبة للميكا، الميكا ديالو راه كتبان نقية، يعني ما دخلهاش الصهد كما واكلها الكرتونه، واخا فيها شي ضريبات ولكن كتبان نقية. بالنسبة لل produit كيجي على هذا الشكل هذا. بالنسبة لل support ديال التليفون فيها هاد اللعيبات هادو، فيها هنده هنايا normalement هنده ولا غير bouton، غير bouton باش كدور، ماشي هنده، انا سحبت لي هنده داير باش كدور. بالنسبة كتجي فيها هادي كتجبد على حساب التليفون. بالنسبة هنا لداخل راها حديد، كتجي على هاد الشكل هذا. كطوال بالنسبة للطول، الطول ديال هادي اللي خديت انايا فيها 170، فيها في الطول 170. كيجيو دور الرجلين ديالها على هاد الشكل هذا. support باش تقدر تحطها في الارض. وفيها الحاجة اللي فيها زوينة، فيها هاد ال télécommande هادي، تقدر انك تبدا الفيديو او انك تصور واخا تكون بعيد على التليفون. كي كيكون محطوط تماك هادي كتكونيكتيها مع التليفون وكتقدر تصور واخا تكون بعيد على التليفون. يعني هذا هو ال produit الاول كيجي لهاد الشكل هذا. واخا كتبان لي هادشي هذا اللي هنا لداخل راه ماشي شي صح، ولكن خدام، حيت ما عليه لا تقل لا والو، راه خدام، غادي يكون خدام ومزيان. بالنسبة لهذا ال produit الاول كيجي على هاد الشكل هذا. دايرين له بلايص فين يدخل، ما جيتيش البلايص بالضبط مع خوتو ما غاديش يدخل. المهم ما عليناش، هذا ال produit الاول. غادي نشوفو ال produit الثاني. هذا واحد اللعبة تاع الفيديو غادي نوريكم وغادي نفهمكم علاش. المهم هذا كنوجد واحد اللعبة حاجة اخرى نقدر نشاركها معكم من بعد. المهم بالنسبة راني لاحظت انهم جاو الطلبيات مجموعين بجوج، les commandes بجوج راهم جاو مجموعين في commande وحده. بالنسبة لهادي، هادي كما كتشوفوا ديك الطباعة، مطبعة صغيرة، نبغى نخرج منها les tickets ديال les commandes ديال الناس اللي كيكومونديو من عندي بزاف ديال الحوايج بالنسبة للنشارات ولا كذا. هادي غادي نبقى نخرج منها les tickets اللي كيلصقوا في la commande، بلا ما عاد نبقى نمشي نخرج من عند السيبير ولا من عند الكتابة ولا من عند كذا، كل مرة كل مرة كل مرة. فداكشي علاش طلبتها. المهم كما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل هذا، كيجي مع كتاب ديال التعليمات اللي ما غنقراوش. الكرتونه ديالها، بالنسبة للكرتونه ديالها حتى هي راه جاية مضروبة هنايا شوية. المهم الكرتونه اللي غتاكلها راه من الشينوا حتى لهنايا ولا من الصين ولا ما عرفتش هذيك تيمو فين كاين. بالنسبة للكابلي ديالها Type-C، راه ولاو عندي عرفت شحال الكابليه Type-C مصيبة. بالنسبة كتجي هي على هذا الشكل هذا. المهم هي بالنسبة ليها راها ما مضروراش، راه مزيانه، كتبان مزيانه. بالنسبة هنايا كاين Type-C باش كتشارجا. بالنسبة كاين هاد البوطونه هادي هنايا باش كتحل كيكون فيها ال rouleau هنا لداخل، ال rouleau باش كتطبع، كيجي ال rouleau على هاد الشكل، كتحط في هاد البلاصة هادي بالضبط هنا. صافي كتخرج الورقة ديالك واحد شوية وكتسد، كتسد. المهم كتكونيكتيها مع التليفون، هي ال bouton ديال الشعل ديالها. كي كتكونيكتيها مع التليفون صافي كتولي كتحكم بها في التليفون، كتبقى تخرج ال ticket ديالك وهي كتخرجها، كطبعها وكتخرج لك ال ticket ديالك، كتقطعها وتلصقها في. في la commande ديالك اولا. هذه صالحه للناس اللي كيديروا التجارة الالكترونية بزاف، بالاخص صحاب العطور، صحاب الحوايج، صحاب كلشي. في بلاصة ما انهم يمشيو يجيبو التيكيتات ولا يشريو يعني مطبعة كبيرة وغاليه. هذه تقريبا راه الثمن ديالها كيتراوح ما بين 150، 200، على حسب حتى la couleur كيلعب دور. بحال هادي انا شريتها ب179 درهم ولا 169 درهم، على حسب ال couleur ديالها، حيت rose والزرقاء ديالها اولا ال gris ديالها كدير 200 درهم، 100 شي 194، نقول قريب 200 درهم. الفرق بيناتهم شي 30 درهم تقريبا. يعني داكشي علاش اختاريت انا ال rose، حسب الثمن ديالو، باش نكونوا واضحين. المهم الكتب ما كاينش. هادو بالنسبة هادو اللي سمعتوهم راهم métal، راهم حديد. غادي نوريهم لكم دابا. بالنسبة هادو انا شريتهم باش نبقاو نخدمو بهم، غادي نجربوهم وغادي من بعد فيديو واحد اخر ننصحكم، اللي بغى يشريهم يشريهم او لا ما تشريوهمش. غادي ننصحكم من بعد انكم تشريوهم ولا ما تشريوهمش. ممكن نخدمو بهم، غادي نقول لكم. بالنسبة صافي كتجي هاد ال produit على هاد الشكل هذا، كيجي فيه هادو بوحدو، هادو ميشات، ميشات، هادو ميشات ديال الحديد، كيتقبوا الحديد، الخشب، وقيلا normalement حتى الرخام. كيجي الراس ديالهم على هاد الشكل هذا، باش غادي تبان لكم، باش يبانو لكم بحال هكا. كيجي الراس ديالهم على هاد الشكل. المهم غادي نصورها لكم وغادي نوريهم لكم كلشي. كنوريكم الكبير باش يبان كبير. هذا الكبير normalement 14، هذا الثقبه ديالو 14، وكاين 12، واه كاين 14 تقريبا. الكبير هو 14، والصغير كاع شحال الصغير؟ الصغير تاع ال 3، كاين من ال 3 حتى 14، من 3 ل 14، من 3 ل 14. كاين 3، كاين ال 4، كاين 5 وال 8. هذا اللي في يدي 6، وال 8 وال 10 وال 12 وال 14. كيجيو على هاد الشكل هذا، كيجيو في هاد البلاستيك هذا. هادو تنجربهم وغادي ننصحكم واش تشريوهم او لا. شنو باقي قلت؟ هادو كذلك غير بحالهم، هادو كنت كملت بهم la commande. هادو مشيت كومونديتهم في الاولى، وهاديك كومونديتهم في الثانيه. هادي فيهم غير ثلاثه. فيهم غير ثلاثة. هادو كذلك بحالهم، غير هما هادو فيهم ثلاثة. فيهم هذا ما دايرينش اصلا، ما دايرينلهمش الارقام ديالهم، ما دايرينهمش. المهم normalement هذا 6 وال 8 وال 10، normalement هكا غيكون 6 وال 8 وال 10. نخافض مبقى حتى شي حاجة. بالنسبة لهذا كذلك حتى هو ميشات ديال التقيب، غير هما بشكل واحد اخر. هادو راهم بزاف، كاين اللي عارفهم، راهم كانوا كيضربوا في واحد الوقيته بزاف هنايا. بالنسبة للاثمنه غنخلي لكم الاثمنه ديالهم، كل واحد غادي ندير لكم الثمن ديالو هنا. بحال كل واحد غندير لكم، يعني كل واحد غندير لكم الثمن ديالو في الشاشة. بالنسبة كيجي على هذا الشكل هذا، هذا من ال 4 حتى 20، حتى 20، من ال 4 ل 20. وبالنسبة لهذا من ال 3 ل 12، من ال 3 ل 12. بالنسبة لهذا، هذا ما على باليش شنو هو، normalement غيكون 12، هذا normalement يكون 12 ولا 10، normalement يكون 12 بحال والو ولا 10، هذا الأغلبية يقدر يكون 10. كاين هذا اللي يقدر يكون 8، ماشي يقدر يكون 8 وإنما 6. هذا كاتبين فيه، هذا اللي قلت لكم 10 ولا 8، هذا غيكون 8، 8 هذا، وهذا 6، وهذا ما على بالش يكون 3 ولا. وكاين هذا كيبدا من الكاط للدوز، الكاط والسيس والويت والديس والدوز، هكا كيبداو هادو، كيجيو على هاد الشكل هذا. بالنسبة لهاد الميشات هادو، هاد الميشات هادو ودوك الميشات الاخرين، فاش غنجربهم راه غادي نرد عليكم في فيديو واحد اخر، غادي نقول لكم اللي بغى يزعم عليهم ويشريهم. راهم مزيانين، سواء من عند تيمو، سواء من عند علي اكسبريس، سواء من هنا من المغرب نيت. المهم انا غادي نقول لكم واش مزيانين ولا لا. وهذا ما كان في هذا الفيديو. بالنسبة للمنتجات هما هادو كاملين، وهذا ما كان في هذا الفيديو. تهلاو ليا في راسكم و peace.